ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راني باغا ندير معاكم هاد المسمن اللي يجي خفيف وهشيش ويجي مدور. راكم تشوفوا مانيش دايرته مربع، حنا الاغلبية نتاع الناس الجزائريين يديروه مربع، بصح انا اليوم راني درت لكم الخبز اللي راني موالفه نديره مدور. نبداو بالسميد والفرينه. عندي عبارة هنايا نتاع سميد، ها هو، ندير غرفيه، نزيد عليها زوج غرافه نتاع فرينه كيما هاك ممسوحين، نخلطو كاع هاد الخليط مع بعض، السميد مع الفرينة باش يتخلطوا مع بعضهم. ندير هنا مغرف صغيرة خمارة نتاع الخبز، مغرف بهادي ملح، شوية لافاني باش تحيد ديك الريحة نتاع الخماره نتاع الخبز، ندير شوية عسل، مغرف تاع عسل صغيرة. نجيب الماء عادي ونكب ونخلط ونشوف خصني الماء، نزيد الماء. خص القصعه ما نخليش فيها العجين، خص كلشي نلمده كيما هاك مع بعضه، نجمعه ولا نقطع كيما هاك شوي ونلمد كاع كيما هاك العجينة باش ما يقعدش في القصعه. نلمدها كيما هاك. نشد كيما هاك يديا هاكا، هادو 4، ونزير عليهم وندلك، نقلب العجينة كيما هاك وندلكها. دوك تما غير نلمدها، ندلكها شوية ونلمدها، نديرها في صاشيه ونخليها، ومن بعد نعاود ندلكها من بعد. كيما المبتدئات خاصك تدلكيه مليح كيما هكا باش يجيك مسمن رطب، ما يجيش يابس. وما نشوف باللي راه خاصني الماء نزيد شوية غير هكا، نلمدها غير واحد شوية ونديرها في ساشي ونخليها ترتاح. هنا راني مخليه العجين يرتاح. هنا نجيب السمن، السمن تاع المرجان ولا المدينة، اي سمن عندك، نزيد عليه الزيت، هذا اللي نقرص به المسمن، وندير نص مغرف كيما هكا نتاع خمارة نتاع الحلوى، ونخلط. نزيد عليه مغرف تاع فرينه هكا، مغرف فرينه، ونخلط كلشي مع بعض. نخلطوهم مليح، نخلي هذا الخليط على جهة منا حتى نقرص هاد العجينة كي ترتاح، ونعاود نولي معاكم. نحل السيلوفان ونشوف واش رطبت العجينة ولا ما رطبتش. هنا نبدا ندلكها شوية، ها هي راها رطبت لي، نبدا ندلكها. نعاود نخليها ترتاح ثاني. هنايا هنا راها ارتاحت العجينة، نحلها باش نكورها، نديرها كويرات، نقلع عليها هاد السليفان هكا، ندير لها هنا شوية زيت، ها هي، ها ارتاحت، راها كاع لينه. هي درك نبدا نقطعها كويرات كيما هاك هاكا. ندير هنايا شوية الزيت، نستعين بالزيت ونحط هنا. هنا العجينة ارتاح معايا. نجيب العجينة الاولى ندير لها الزيت، نقرصها بالزيت كيما هاك. هاد المسمن يجي رائع ويجي خفيف وما يجيش شارب الزيت، يجي ناشف من الزيت، خاطر فيه الخماره. الخماره هي اللي تخليه يجي ناشف. نقرص كيما هكا مليح هكا، كل خطره نقلب باش تسرح لي العجينة. هي دوك نبدا نسرحها هاك ونجبد هكا، نجبد هكا، ونأكد على الوسط، الوسط باش ما يجينيش عجين هكا هاك. تنحسها بلي تقرصت مليح. نجيب هنا السميد الرقيق اللي نرشه على العجينة. وهنا راه عندي الزيت والخماره اللي خلطتها وشوية نتاع السمن، ها نخلطهم كاع مع بعض، نخلط مليح. ومن بعد نبدا نرش هنا، نرش هاك هكا مليح. هيا ونبدا نطوي هنا، نبدا نطوي هاك، ونعاود هنا نطوي هنا في الوسط كما هكا هاك، نطوي كيما هكا، ونقاد هاد القنوته باش ما يجينيش نص عامر ونص خاوي كيما هكا. القنوته كاع نقادها، ونقاد الخبزة مليح تجيني مسمنه. هذا يجي مسمن مدور، ما يجيش مربع. نزيد داك الخليط اللي خلطته نتاع السمن والزيت والخميره، ندير له كيما هاك نرش، ونبدا ندير السميد الرقيق هاكا، ندير السميد الرقيق هاكا نرشه هيا، ونعاود نقلب كيما هاك، نقلبها هاكا هاكا مليح، ونزيد نلحقها هنا نقادها ونقرصها هاكا. تسمى هنا راني ندير زوج طيات الاولى ومن بعد الطيه الثالثة هاكا. وتبعوا معايا المراحل مليح باش يجيكم الخبز زين، خاطرش الاكثرية من الناس يديروا الخبز مربع، انا راني باغا نديره لكم مدور. ندير تاني شوية الزبدة كيما هاك اللي خلطتها، الخليط اللي درته زبدة والسمن والزيت، ونزيد السميد الرقيق. ثاني دائما خاصني نرش السميد الرقيق، هذا الرش نتاع السميد هو اللي ينشف داك الزيت ما يجيش ميدم. ايوا كيما هكا. وهنا نجبدها هاك، ونعاود نجبدها منها هكا، ونبدا هنا في هذه المرحلة نبدا نطوي هاك، ونعاود نطويها هاك، وما نزيرش الطية، نديرها غير مرخوفه غير كيما هاك هكا هكا هاك، ونعاود ندير هاك، ندير لها كيما هاك. وهذا القنت هذا اللي هنا نقبضه منه ومنه ونجبده هنا، ونقلب نقلبها وندير لها كيما هاك، نديرها ونحطها نخليها. هنا راه ريح معايا العجين. نجيب العجينة الاولى اللي درتها نديرها هنا، نديرلها شوية زيت ونحطها ونبدا نقرصها، نقرصها غير كيما هاك مدورة. باش قلت لكم انا راني ندير مسمن مدور، مانيش ندير المربع. ندير له كيما هكا، نقرصها مليح هكا، وما نقلبهاش على الجهة الاخرى، غير هاك هكا، ونديها طيب في الطاجين. هنا الطاجين راني درته يحمى مليح. منين يحمى ندير له شوية الزيت، نرش عليه الزيت كيما هاك، كيما المسمن العادي، ونجيب المسمنه ونديرها هنا، نديرها كيما هاك، ونخليها حتى تحمر غير شوية ونقلبها. هنا كي تبدا المسمنه يدخلها الطياب نقلبها على الجهة الاخرى هاك، وندور كيما هكا بيدي. هنا يجي واحد المسمن رائع، يجي خفيف. وهنا ندير لها شوية زيت كيما هكا، ما نكثرش الزيت غير شوي، ونعاود نقلب. ها كي نبغي نقلبها تاني منا ندير لها غير شوية زيت، ولا ما بغيتش نديرها ما نديرش، غير باش تتحمر لي. هنا راه خرج لي 6 خبزات، درت المقادير حساب 2 زلايف نتاع فرينه وزلافه نتاع سميد، راه خرج لي 6 خبزات. وانتم لا بغيتو تزيدوا في المقادير ولا كان عندكم ضياف وبغيتو تزيدوا، زيدوا غير بالغرفيه. هاد المقادير اللي درتها انا اليوم راها ناجحة 100%. وكما راك تشوفوا ها هما، ويجي خفيف، ها يجي خفيف ومورق، مورق من داخل. ها نتمنى تتبعوا المقادير اللي درتها وتشاركوا معايا هاد الوصفة، ونشكر البنات اللي راهم يدعموني في القناة ويقولوا لي ديري لنا وصفات. راني كل يوم راني ندير لكم وصفه، ولا بطيت عليكم سمحوا لي.